السلام عليكم الاصدقاء ومرحبا بكم في تاكتيك الماتش اللي نهضروا فيه ان شاء الله وتحليل تقني مجهري لجميع الكواليس اللي كتعلق بالفينال ديال البارح ديال اليورو. انجلترا مع الفريق والمنتخب ديال ايطاليا، والمستوى اللي قدموا لنا هاد المنتخبين على رقعه الملعب طيله المباراه بما فيه الاشواط، وكذلك المتعه بقات مستمره حتى لضربات الجزاء، وكيفاش كانت المستوى ديال الاداء والحرب داخل الملعب رقعه الملعب، وكذلك حرب ديال الشطرنج اللي كانت ما بين مانشيني وساوثغيت في الكواليس في مقاعد البدلاء، وكيفاش كانت دراسه الخصوم بطريقه مجهريه وكل مدرب كيسايل المدرب الاخر كيفاش غادي يرد عليه. فنتمنى على انكم تدعمونا بلي لايك، اللي ما مابونيش يدير ابوني، فعلوا زر الجرس باش يوصلوكم دائما الجديد ديال الفيديوهات ديال هذه القناه هذه. وما نطولش عليكم، نبداو على بركه الله. خلينا نبداو بايطاليا. ايطاليا اخر لقب كانت خداتو ديال اليورو في 1968، ومن هذاك الوقت هما كيقلبوا على ثاني لقب ليهم في اليورو وما قدروش على انهم يحققوه. وصلوا للنهائي 2000 اللي كانوا خسروا الفينال مع فرنسا بالهدف الذهبي ديال دافيد تريزيغي اللي خسروا ب2-1 ومشى لهم اللقب. من موراها ب 12 سنه بالضبط رجعوا للنسخه ديال 2012 اللي خسروا برباعيه مع المنتخب ديال اسبانيا اللي كان عندهم جيل ذهبي. وفي الجهه الاخرى المنتخب ديال انجلترا على العكس ديال المنتخب ديال ايطاليا. الا كانت ايطاليا خدات لقب ديال اليورو وخسرات جوج ديال النهايات، في المنتخب ديال انجلترا ما عمرو خدا لقب ديال اليورو وما عمرو لعب الفينال. وفي اخر نسخه ديال 2016 من اليورو الا كانت ايطاليا وصلت للمباراه ديال الربع وخرجات مع المانيا وببيلانتيات، في المنتخب ديال انجلترا خرج من الدور ديال الثمن النهائي ومع منتخب اللي كان اول مره غادي يشارك في اليورو اللي هو المنتخب ديال ايسلندا. اذا ايطاليا عندها عقده ديال انها خسرت جوج ديال النهايات في 2000 وفي 2012، والمنتخب ديال انجلترا عنده عقده بانه ما عمرو وصل الفينال ديال اليورو. شنو السبل باش انهم هاد المنتخبات يطوروا من المستوى ديالهم ويحققوا انجازات اللي تكون افضل من الانجازات اللي كانت قبل؟ ايطاليا تسلحت بالمدرب مانشيني ومعه لاعبين مساعدين بمستوى العالي ولاعبين اللي كانوا كبار في تاريخ الكره الايطاليه، وتسلحوا كذلك بلاعبين بمستوى عالي على المستوى ديال التجربه، كيليني، بونوتشي اللي لعبوا الفينال ديال 2012، وتسلحوا كذلك بالقتاليه والروح العاليه ديال اللاعبين ديال ايطاليا والجرينتا اللي دائما كيتضرب بها المثل على المستوى ديال حب الوطن والقتاليه ديال اللاعبين مع المنتخبات ديال البلدان ديالهم. وانجلترا تسلحت بالمدرب ساوثغيت وبالقوه ديال اللاعبين والجوده ديال اللاعبين ديال الدوري الانجليزي. ولكن كاين واحد السؤال اللي دائما كنلاحظوه، علاش انجلترا دائما في النسخ يا ديال المونديال يا ديال اليورو ديما كيكونوا عندها لاعبين بمستوى عالي اللي كيلعبوا في الدوري الانجليزي وبمستوى كبير ونجوم؟ وهاد المره في المسابقه ديال اليورو اللي كانت هاد المسابقه هذه، المنتخب ديال انجلترا كنظن هو المنتخب الوحيد اللي كانوا عنده جوج ديال المنتخبات، منتخب اللي لاعب ومنتخب اللي جالس في مقاعد البدلاء. وهذا الشيء دائما كان كيتكرر مع المنتخب ديال انجلترا، الوفره ديال اللاعبين، ولكن ملي كندخلوا المسابقات الرسميه ديالهم ما كيديروا والو. اذا شنو اللي تبدل وخلى ساوثغيت في المسابقه ديال كاس العالم وصل للمباراه ديال نصف النهائي، وفي اليورو وصل للمباراه ديال الفينال؟ بصراحه الجواب اللي غادي نقول دابا غادي يكون صادم بالنسبه للناس اللي كيبحثوا في العوالم وفي الخبايا والاسرار ديال كره القدم اللي هي حرب الكواليس، ما وراء الحاجه اللي ما كتبانش لينا حنايا، ما وراء الستار. المنتخب ديال انجلترا والسبب ديال التوهج ديالو في السنوات الاخيره من اخر مشاركه ديالو في المونديال وكذلك المسابقه ديال اليورو هذه المره، فهي راجعه لواحد الطاقم التقني اللي خدام في الخفاء اللي قبل انه المدرب ساوثغيت يتعامل مع هذا الطاقم. هذا الطاقم اللي فيه اعضاء كلهم متطوعين وخدامين مع ساوثغيت بدون مقابل، اللي فيه ناس بعاد بزاف على الكره. اولهم مدرب الدراجات سير ديف برايسفورد، ومدير اكاديميه سانديتس العسكريه الكولونيل لوسي غايلز، وبطله التجديف الاولمبيه كات غرينغنر، ورجل الاعمال في المجال التقنيه والمعلوميات مانوك بادل، ومدرب الريغبي ستيوارد لانكستر، والعقل المدرب وراء مركز سانت جورج بارك الوطني لكرة القدم دافيد شيبشانكس. هذا الطاقم اللي شفتوه اللي اغلب فيهم بعاد على المجال ديال كرة القدم، نفسهم الاسماء من اللي خرجوا للعلن في الصحافه البريطانيه
كلهم انتقدوا المدرب ديال المنتخب ديال انجلترا، ولكن هو تاق في الستاف اللي معاه، اللي هذا الستاف بمجرد انه بدا الخدمه مع المدرب ديال انجلترا ساوثغيت، هذا الطاقم اللي كان مكلف بالداتا وجمع قاعده البيانات ديال المباريات كامله ديال اليورو 2016 وكذلك مونديال روسيا، وهما اللي قدموا المقترح للمدرب ديال المنتخب ديال انجلترا على انه المدرب ديال انجلترا خاصه ولا بد على انه يبدل الفلسفه والطريقه واللاعب والنظام اللي كانت كتلعب به انجلترا سابقا، اللي عطاوه معطيات وادله بان الكره الحديثه اللي غادا تطور في المستقبل ديالها غادا تولي تامن بالمنظومه الدفاعيه بشكل جماعي وما تبقاش تامن بالاستحواذ واللاعب الاستعراضي. وسرعان ما كانت الثمار ديال انجلترا وصلت لاول مره في التاريخ ديالها للمباراه ديال الفينال. اذا تمهيدا بهذه المعطيات اللي ذكرنا قبل ما نبداو في الحرب ديال الكواليس الاخرى اللي كانت ديال الشطرنج ما بين المدرب ساوثغيت وكذلك مانشيني في المباراه ديال الفينال. اذا في المباراه ديال النهائي الاستعداد اللي كان من كلا المنتخبين، المنتخب ديال ايطاليا بحموله تاريخيه واخذ لقب وخاسر جوج ديال الفينالات، وانجلترا بالعقده ديال انهم ما عمرهم وصلوا لشي فينال. ايطاليا دارت مجهود كبير ووصلت للفينال وتستاهلوا، وكذلك انجلترا دارت مجهود كبير ووصلت للفينال وتستاهلوا. ايطاليا ما بغاش تضيع الالقاب اللي ضيعات في النسخ اللي كانوا قبل، خاصه 2000 و2012. والمنتخب ديال الانجليز اول تجربه ديالو على انه يوصل للفينال، ساوثغيت خصو يكون في نهارو، وانجلترا تقدم المباراه ديال العبر باش تاخذ اول لقب ليها في اليورو. المدرب مانشيني فهو دخل بالتشكيله ديال 4-3-3 اللي كانت كتحول في الحاله الدفاعيه ل 4-5-1، والمدرب ديال انجلترا ساوثغيت فهو دخل ب3-4-2-1 اللي كانت كتحول في الحاله الدفاعيه ل5-4-1. الشوط الاول لاحظنا باللي هاري كين كان التعليمات اللي عنده من المدرب ديال انجلترا ساوثغيت بانه يخرج باش يسحب معه احد اللاعبين ديال المحور اللي هما اسود، اللي هما قلوب ديال الدفاع ديال بصح، بونوتشي وكيليني. والقوه ديال هاد اللاعبين هادو كان كيسحب هاد اللاعبين هادو احد منهم باش يخلي اللاعب اللي عنده سرعه ستيرلينغ على انه يمشي في الدار ديالهم. وكان منهم الهدف الاول اللي سجلاته انجلترا عن طريق اللاعب الظهير ديالهم لوكشو اللي استقبل الكره في الظهر ديال المدافع الايمن ديال ايطاليا. وكذلك كانت فرصه اخرى مشابهه لها بنفس الطريقه نفس الخطه، خرج هاري كين لعب الكره الى الجهه اليمنى، تريبير دار العرضيه، وكانت انجلترا تقدر تاخذ هنا هدف ثاني. المدرب ديال انجلترا حقق المراد ديالو من اول انطلاقه ديال المباراه في الشوط الاول، ورجع سد ولات مطالبه ايطاليا هي اللي دير اللعب وتمشي وتهز الشباك ديال الحارس اللي عنده ريفلكس عاليه. ايطاليا حاولت، ولكن النهايه ديال الشوط الاول كانت في صالح المنتخب ديال انجلترا اللي بدا الشوط الثاني وبدات معاه الحرب ديال التكتيك ما بين المدربين. اول تغيير كان داروا المدرب مانشيني هو انه خرج اللاعب باريلا ودخل اللاعب رقم 16 في المكان ديالو، ولا خرج اللاعب رقم 17 اللي هو ايموبيلي ودخل اللاعب رقم 11 باش يلعب بالمهاجم الوهمي باش يستغل هذه المنطقه هذه اللي كانت كتبقى ما بين اللاعبين ديال المحور ديال اللاعبين ديال الدفاع ديال المنتخب ديال انجلترا والوسط الملعب ديالهم. وهنا ولا عندنا التبادل ديال المراكز ما بين اللاعبين ثلاثه ديال الهجوم، انسيني، كيزا، وكذلك اللاعب اللي كان دخل في المكان ديال اللاعب ايموبيلي اللي هو بيراردي. بدات ايطاليا كتلعب بالمهاجم الوهمي وكيتبادلوا المراكز هاد اللاعبين بثلاثه، وقدروا على انهم يسجلوا الهدف ديال التعادل عن طريق اللاعب بونوتشي ورجعوا في الماتش. بمجرد انه المدرب ساوثغيت هنا شاف بونوتشي ماركة التعادل والمدرب ديال ايطاليا بدل النظام ديالو من راس حربه صريح المهاجم الوهمي وبدات الخطوره ديال اللاعب كيزا، هنا بدل المدرب ساوثغيت الطريقه والنظام ديال اللاعب ديالو اللي سرعان ما تحول من الخطه ديال 3-4-2-1 ورجع للخطه ديال 4-2-3-1 في الوقت اللي كان خرج اللاعب تريبير ودخل في المكان ديالو ساكا اللي ولا لعب 7، والكر هو اللي لعب ولا لاعب مدافع في الجهه اليمنى، لوكشو ولا مدافع في الجهه اليسرى، ولا لعب بجوج ديال اللاعبين في القلبي ديال الدفاع سانتر باك ستونس وكذلك اللاعب ماغواير. وهنا بدات حرب اخرى ديال تبديل المراكز وتبديل لاعب بلاعب، وهنا يبداو المدرب ديال انجلترا كيبدل الخطه ديالو مره اخرى على 4-3-3 باش انه يغلق وسط الملعب على المنتخب ديال ايطاليا. كذلك مانشيني بدا كيبدل الخطه ديالو بعض المراكز باش انه يخلق خلخله في التوازن الدفاعي اللي كان قوي بزاف للمنتخب ديال انجلترا.
وهنا المباراه مشات الاشواط الاضافيه ديالها وبقات بنفس الكواليس، بدل هنا وبدل هنا، والشطرنج اللي كانت كبيره ما بين المدربين البارح اللي خلات المباراه مشات لضربات الجزاء. وفي ضربات الجزاء المنتخب ديال ايطاليا اللي كان خرج في اليورو ديال 2016 بنفس الركلات مع المنتخب ديال المانيا كذلك ربح في المباراه ديال نصف النهائي مع اسبانيا بركلات الجزاء. كانت عنده تجربه كبيره على انه يكون اكثر حظوظ باللاعبين ديالو في المباراه ديال الفينال. المنتخب ديال انجلترا الاقل حظوظ بكونه انه ما عمرو لعب شي فينال ديال اليورو، زائد بانه ما لعبش ضربات الجزاء طيله هذه المسابقه، زائد اهم نقطه وهي الخطا حسب الراي ديالي اللي كنقول بانه داروا المدرب ساوثغيت، هو انه دخل 3 ديال اللاعبين شباب ما عندهمش تجربه، زائد الضغط ديال الحجم ديال المباراه ديال النهائي كبير لهاد اللاعبين ما عمرهم لعبوها، فكانت اللاعبين الشباب ما عندهمش هذيك الثقه الكبيره، والطريقه ديال التنفيذ ديالهم مع حارس اللي وحش اللي هو دوناروما ضيعوا 3 ديال ركلات الجزاء. وهنا انتهت الحرب ديال الشطرنج اللي كانت ما بين المدربين بجوج، وكذلك الحرب اللي كان داخل الملعب ما بين اللاعبين كلهم، وكذلك الحرب اللي كانت ما بين الحراس بجوج بيكفورد وكذلك دوناروما، وكان تفوق لاصحاب الخبره. ايطاليا بالمنطق ديال انها ضيعت 2 ديال الفينالات، الثالثه كانت ثابته، والانجليز كذلك بالمنطق ديال انها ما عمرها وصلت لشي فينال، دارت مجهود كبير وصلت لي. في الاخير كنتمنى الراي ديالكم اللي كيتعلق بهذه المباراه الناريه اللي كانت ما بين 2 ديال المنتخبات القويه، اللي بصراحه استمتعنا بكل شيء اللي كان في رقعه الملعب، وكذلك اللي كان في المقاعد ديال البدلاء ما بين الخدمه الكبيره اللي داروا كلا المدربين، كذلك الكواليس ديال الطاقم اللي مع ساوثغيت كيفاش انه طور من الكره ديال انجلترا عليها باش ولينا نشوفوا المنتخب ديال انجلترا ولا كيحقق هذه الانجازات هذو. بغيت الراي ديالكم حتى نتوما في القسم ديال التعاليق، وما بقى لي الا نودعكم. كان معكم محمد الحجوي من قناه منتخب فانز، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله.